السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل الكوكيز العملاقة بطريقة مختلفة عن الطريقة التقليدية. اليوم حنعملها بس بثلاث مكونات، حنحصل على طعم وقوام رائع جدا. طريقة كتير سهلة، والأحلى من هيك إنه بتجهز معنا بدقايق. أول شي بدنا نبدأ بعلبة من بسكويت دايجستيف، فينا نستعمل أي نوع عنا. بدنا نطحنه طحن ناعم بالماكينة أو بالإيد، بس إذا كنا عم نطحن بالإيد لازم نطحن بشكل كتير ناعم. منحط البسكويت المطحون بالوعاء يلي بدنا نخلط فيه المكونات. وهلأ بدي ضيف على البسكويت حليب مكثف محلى، بيلزملنا تلتين العلبة، يعني 2/3 من العلبة. طبعا الكمية ممكن تقل شوي ممكن أكتر شوي، حسب الكمية اللي عم تستعملوها إذا اختلفت، وحسب كمان حلاوة البسكويت اللي عم تستعملوه. بس إجمالا هيدي الوصفة فيكن تعملوها على النظر. المهم انه ما تضيفوا الكمية دفعة واحدة، ضيفوها شوي شوي بالتدريج واخلطوا مثل ما عم بعمل هون. اول شي بنخلط بالملعقة كرمال ما دغري يلزقوا بايدينا، ومن بعدين نبلش نعجن بالايد شوي شوي حتى نحصل على قوام متماسك. منضلنا منضيف على مهلنا حتى نحصل على قوام بيشبه عجينة الكوكيز، ويكون قوام كمان بينمد معنا بالصينية، ما يكون مفرفط بهيدا الشكل. بس نوصل لهيدا القوام منوقف إضافة الحليب المكثف المحلى. وما مشكلة أبدا إذا شوي عم تلزق بإيدينا، نحنا بعدين حنمسح إيدينا بالزيت، فمنوقف عند هيدي المرحلة كرمال ما تطلع معنا كتير حلوة ونكون كتير ضفنا حليب مكثف محلى. وهلأ تالت وآخر مكون هو تلتين الكوب من حبيبات الشوكولاتة، يعني 2/3 من الكوب. بدنا نضيفهم كمان على العجينة اللي عملناها من البسكوي من الحليب المكثف المحلى، وبدنا نخلطهم مع بعضهم. بصير عنا عجينة كوكيز جاهزة لأن نفوتها على الفرن. طريقة كتير سهلة. أنا هون ماسحة إيدي بشوية زيت نباتي حتى أقدر أخلطن منيح، وحتى أدمج حبيبات الشوكولاتة جوا العجينة. شايفين كيف شكلها مثل الكوكيز بالضبط؟ وهلأ شوفوا كمان كيف بس نفوتها على الفرن كيف حيكون قوامها من جوا، وطعمها جدا جدا رائع وكتير سهلة وبس بثلاث مكونات. كمان حبيبات الشوكولاتة بتضيفوها شوي شوي وبتخلطوا، ممكن تحتاجوا شوي أقل ممكن تحتاجوا شوي أكتر. الوصفة كتير سهلة التعديل، بتضيفوا انتو قديش بتحسوا بيناسبكن. واللي ما متوفر عنده حبيبات الشوكولاتة فيه يستعمل أي نوع شوكولا مثل هيدا البار، أنا شايلة منه جزء. هيدا البار اللي بيكون بستاند الحلويات بالسوبر ماركت أو أي شوكولا متوفر عندكن، بتقطعوه لقطع صغيرة وبتحطوه بعجينة الكوكيز. نمسح الصينية يلي بدنا نفوتها على الفرن بشوية زيت نباتي، ومنحط عجينة الكوكيز. منكون ماسحين ايدينا بشوية زيت كمان كرمال تنمد معنا بسهولة وما تلزق بايدينا، ومنمدها بشكل متساوي. وطبعا فيكن تحطوها بصينية ما بتلزق كرمال تريحوا راسكن اذا انتو بتاكلوا هم تلزق معكن شوي، او اذا شوي نشد عليها بالفرن اكتر. فيكن كمان تستعملوا نوع الصينية اللي انتو بدكن اياه. نحنا وعم نمدها على الوجه فينا نحط كمان حبيبات الشوكولاتة، كمان بيعطونا شكل كتير حلو على الوجه، هو الشكل اللي بيميزها انها كوكيز. فحطوا قد ما انتو بيجي عبالكم تحطوا بالشكل اللي انتو بتحبوه. منفوتها هلأ على الفرن محمى على درجة حرارة 180 مئوية بالرف الوسط، النار من الأسفل لمدة 15 دقيقة، أو حتى يبلشوا يشقروا طرافة. وفيكن تحمروها دقيقة واحدة من فوق، ما منشد أبدا من فوق كرمال الشوكولا ما تشد معنا وتنتزع. وهيك بعد ما جهزت عنا مننتظر شوية تدفى ومنقطعها. اهم شي بالفرن ما تتركوها وقت كتير زيادة عن اللزوم، مجرد ما شوي تاخد لون عنا منطلعها كرمال ما تلدع معنا من تحت، وكرمال ما الطرف كمان يلدعوا. هيك تعتبر ممتازة، اخدت لون منيح عنا، وكمان من برا نشفت ومسكت قوامها على بعضها، ومن جوا حتكون عنا بتعلق طعم جدا رائع. شايفين هلأ شلت قطعة، شايفين كيف من جوا شكلها كتير حلو، وكمان الطعم كتير لذيذ وطريقتها كتير سهلة. وهيك بنكون عملنا أبسط وأسهل كوكيز بدقايق، بتكون جاهزة عنا ما محتاجة أي تعب، وطعم جدا رائع وبس بثلاث مكونات. كمان حافتح قطعة تانية دغري بالإيد قدامكن حتى تشوفوها بشكل أوضح كيف شكلها من جوا.
فعلا طريقة كتير سهلة وطعم جدا رائع. هيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم. كتير بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.